بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله يا حي يا قيوم، رب اغفر وارحم يا حي يا قيوم، يا حنان يا منان يا حي يا قيوم. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله، يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله يا حي يا قيوم، رب اغفر وارحم يا حي يا قيوم، يا حنان يا منان يا حي يا قيوم. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله، يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله يا حي يا قيوم، رب اغفر وارحم يا حي يا قيوم، يا حنان يا منان يا حي يا قيوم. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله، يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله يا حي يا قيوم، رب اغفر وارحم يا حي يا قيوم، يا حنان يا منان يا حي يا قيوم. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني، رب اغفر وارحم وأنت
وأنت خير الراحمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله. يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله يا حي يا قيوم. رب اغفر وارحم يا حي يا قيوم. يا حنان يا منان يا حي يا قيوم. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله. يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله.